نتحداك تعمل اكبر خبزه مطبقه في العالم. حاضرين حاضرين. بالنسبة لطول خبزه المطبقة باش نعملوها 4 متر. اول حاجة حضرنا العجينة، ومن بعدها بدينا نلوجوا على بلاصة باهيه في الصحراء. لهني مسعود وايمن يشعلوا في النار. الفيديو هذا يوصل مليون vues، مليون vues نحجم امها بقزازتك. ابعد ابعد عفنا. وقتها بدينا نطرحوا في العجينة، لكن الطقس ما عاوناش. رغم الصعوبات، رغم التحديات الحياة، رغم الريح، مواصلين في التحدي، مواصلين. الريح كانت قوية برشا وكانت الصدمة كبيرة وقتها. ايش تعمل خويا؟ pâte كسحت من الريح وزيد التراب وزيد ترى كيفاش. هاك تشوف بعينك، شوف ها. من اول نهار قلت لك ريح، اليوم راهو ريح. ايش تكسرنا في راسنا والله. هاي سيدي هو انا اشوف نعمة ربي. ايه ايه شباب، بالنسبة لليوم خسرنا التحدي. باش نمد مليون لصاحب التحدي هذا، طبعا هبط لكم كالعادة في story التوثيق متاعي. والله صعيب تحس، عرفت فكهو هي. اعطوني تحدي في نطاق المعقول، وكان فشلت في التحدي نعطي مليون صاحب الفكرة.